واقي الشمس هو السر ديال البشرة الشابة اللي بلا بقع. واقي الشمس ديال ماتلابس خفيف، ما كيديرش طبقه وما كيسدش المسام، حيت فيه تركيبه فريدة من نوعها اللي كتكون من عرق السوس، la réglisse اللي كينقص من التصبغات وكيهدي البشره، نياسيناميد اللي كيقوي الحاجز ديال البشره، و l'aloe vera اللي كترطب وتبرد الوجه، وحتى حمض الهيالورونيك اللي كيعطي نعومة وانتعاش للبشره. كيكفي انك ديريه كل صباح على الوجه والرقبة قبل ما تخرجي، وتجديه كل 3 ساعات الا كنتي غتعرضي بزاف للشمس. واقي الشمس ديال ماتلابس كيجي خفيف شفاف بلا لمعه، وتقدري تستعمليه بكل اريحية مع الميك اب ديالك، حيتاش ما كيتلصقش، وهادشي ما غاديش يخلي الميك اب ديالك يبان متكتل. كما انه كيناسب جميع انواع البشرة وحتى البشرة الحساسة. حمي وجهك كل نهار مع واقي الشمس الشفاف ديال ماتلابس SPF 50+ اللي متوفر في الموقع الرسمي www.matlabs.co ولا عند الصيدليات القريبة منك. عندك بقع في وجهك، الميلانين زايد؟ جربي الكريمة المضادة للبقع المركزة ديال ماتلابس اللي كتخدم بعمق على توحيد اللون ديال البشره، بحيث هاد الكريم كتجينا بالفعاليه الثلاثية اللي هي ترطيب، ازالة البقع وتحسين جوده البشره. باش تخلصي من البقع يكفي انك ديريه صباح وعشيه. تقدري ديريه الصباح على المناطق اللي فيها البقع من بعد التنظيف ومن قبل الكريم المرطب، وبطبيعة الحال خاصك تستعملي واقي شمسي كل صباح باش تحافظي على النتيجه. الكريمة المضادة للبقع المركزة ديال ماتلابس راها كتصلح لجميع انواع البشره، كي كانت البشرة ديالك دهنية، مختلطة ولا جافه، وحتى البشرة اللي فيها الكلف وفيها التصبغات. اشنو كتسناي؟ خلي وجهك يرجع يضوي من جديد مع ماتلابس. طلبي الكريم ديالك دابا وبداي علاجك من اليوم، راه متوفر في الموقع ديال www.matlabs.co وحتى في الصيدليات القريبة منك. الترطيب هو سر الجمال الحقيقي. الكريم المرطب ديال ماتلابس فيه مكونات قوية بحال اليوريا اللي هي l'urée اللي كتخلي البشرة تحتفظ بالرطوبه، نياسيناميد اللي كيقوي الحاجز ديال البشرة وكيحسن الملمس ديالها، وحمض الهيالورونيك l'acide hyaluronique اللي كيعطي امتلاء ونضاره فورية. بالنسبة لطريقه الاستعمال سهلة وبسيطه، كيكفي انك ديريه في الصباح وفي العشية مورا ما تكوني غسلتي وجهك ونشفتيه، وديري ماساج خفيف حتى تحسي بالكريم شرباتو البشرة ديالك. هاد la crème راه كتخلي واحد اللمعة في الوجه وكتخليك تحسي بان البشرة ديالك متغذيه بعمق. الكريم المرطب ديال ماتلابس كيناسب جميع انواع البشرة كيف ما كان النوع ديالها، دهنية، مختلطة وجافه، وخصوصا كيناسب حتى البشرة الحساسة. الا بغيتي ترجعي الحيوية والرطوبة للبشره ديالك ما عليك غير ب la crème ديال ماتلابس، متوفر دابا في الموقع www.matlabs.co وفي الصيدليات المعتمدة. بغيتي البشرة ديالك تبقى نقية ومرتاحه؟ الجل المنظف ديال ماتلابس هو الحل ديالك اليومي، حيتاش فيه مكونات فعاله بحال النياسيناميد اللي كينظم الدهون وكيصفي البشرة، وعشبه الارقاتيون اللي هي la bardane اللي كتنقي وكتعاون تحيد الحبوب، وحتى ال aloe vera اللي كتهدن البشرة وكتخليها رطبه وناعمه. غير شوية من le gel كافي باش انه ينقي لينا الوجه ديالنا من الاعماق. كتاخدي شوية وموراها كديريه على وجهك اللي كتكوني déjà فزكتيه بالماء، كديري ماساج خفيف بحركات دائريه، ومن بعد كتغسليه بماء دافي. انا شخصيا زدتو الروتين ديالي اليومي للعنايه بالبشره، كنستعملو مرة في الصباح ومرة في العشية. le gel ديال ماتلابس راه مناسب لجميع انواع البشرة حتى الحساسة واللي فيها الحبوب. انا شخصيا عاوني نتخلص من الحبوب اللي كان عندي في البشرة ديالي بلا ما ينشفها. خلي وجهك يتنفس بالنظافة والنقاء ديال ماتلابس، تقدري تلقايه دابا في الموقع ولا في الصيدليات القريبة منك.